السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي، اللي خصاته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خاوتي، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. كادي 2018، طاقة مازوت، المحرك 2.0، ماشية 89500، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 476 مليون، موجودة في تيرت. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. كادي 2018، الطاقة مازوت، المحرك 1.6، 102 chevaux، ماشية 151,000، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 430 مليون، موجودة في الجزائر غاية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. كيا سبورتاج 2014، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 177 chevaux، quatre-quatre، ماشية 133 في carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 385 مليون، موجودة في بالسكرة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. كيا سبورتاج 2015، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 177 chevaux، ماشية 93 في carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 425 مليون، موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. جولف 2011، الطاقة مازوت، المحرك 1.6، 105 chevaux، ماشية 226 في carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 185 مليون، موجودة في تيزي وزو العزازقة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 308 2015، الطاقة مازوت، المحرك 1.6، 92 chevaux، ماشية 150 ألف، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 245 مليون، موجودة في الجزائر. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. كونغو 2006، طاقة مازوت، المحرك 1.9، 65 chevaux، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 130 مليون، موجودة في البليدة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. إيبيزا 2022، طاقة بنزين، محرك 1.6، 110 chevaux، carte grise صافية. سعر مولاها راه يقول 525 مليون، prix fixe. خوتي السيارة موجودة في قسنطينة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. بيجو 3008 2021، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 150 chevaux، ماشية 8000، الوثائق رخصة مجاهد. خوتي هذه السيارة عطاولو 675 مليون، موجودة في تيزي وزو وفريحة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.